الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى مساء 19 من يونيو. الجيش الروسي يتقدم في جبهات ليمن وكوستانتينيفكا وكوبيانسك، فيما الوحدات الأوكرانية استطاعت استرداد السيطرة على بلدتين في اتجاه فولشانسك في مقاطعة خاركيف، والتقدم في جبهة زابوروجي. ما الذي يحصل؟ تابعوا التفاصيل حتى النهاية. سنتحدث حول السيطرة الروسية بالنسبة المئوية على مدينة كوستانتينيفكا وباقي التفاصيل. نبدأ مباشرة مقاطعة دونيتسك. من هذه المدينة، مدينة كوستانتينيفكا، الوحدات الروسية تمكنت من فرض سيطرة كاملة على المنطقة الموجودة هنا. هذه المنطقة التي تشاهدونها أمامكم هي بعمق كيلومتر وربع وبعرض 1.1 كيلومتر. أمنت القوات الروسية هذه المنطقة وتسعى إلى تأمين المنطقة المحيطة، سواء في هذا الاتجاه انطلاقا من المنطقة هنا. دعوني أذكركم، هنا يوجد نهر، وأيضا في اتجاه المنطقة هنا تقدمت الوحدات الروسية وتحاول الانتقال إلى مناطق السيطرة الأوكرانية بشكل كامل، وإلى المنطقة الرمادية تضغط القوات الروسية من هذا الاتجاه، حيث تشتبك مع الوحدات الأوكرانية في داخل هذه المنطقة الرمادية. اليوم المعركة متنوعة ومختلفة، والضغط الروسي متواصل على كامل هذا الامتداد. تلاحظون هنا حركة القوات الروسية أدت إلى يكون قول توغل كبير وعميق من حي إلى حي آخر في هذه المدينة، تحديدا في القسم الشرقي منها. في المنطقة القريبة هنا، القوات الروسية أيضا استطاعت التقدم بين المدينة وبين مولوشاركا، فوسع الجيش الروسي سيطرته بمحاذاة المدينة، مسيطرا على كامل هذه المنطقة باللون الزهري. عمق التقدم للجيش الروسي بلغ كيلومتر وربع بعرض 950 مترا. العمليات الروسية في المنطقة هنا مستمرة ولا تهدأ، وكما تلاحظون لا يزال الأوكران محاصرين في المنطقة هنا. يحاول الجيش الروسي تأمين كامل هذه المساحة ويتمركزون في هذه المنطقة كما أشير لكم. أما فيما يتعلق بنسبة السيطرة الأوكرانية والروسية في هذه المدينة، فنسبة السيطرة الروسية بلغت 76% من إجمالي مساحة كوستانتينيفكا، فيما 24% الباقية مقسمة بين منطقة رمادية وبين مناطق سيطرة أوكرانية. هذا هو الحال في مدينة كوستانتينيفكا، ولكن الجبهة ليست لوحدها. ما المقصود بذلك؟ أو الجبهة لا تقتصر فقط على المدينة. في المحيط باتجاه شزيفيار هناك معركة مفتوحة، وفي الجبهة الغربية هناك معركة مفتوحة، وبالتالي الروس والأوكران يسعون بشكل كبير إلى العمل في هذه الجبهات. على صعيد العمليات في اتجاهات أخرى، في مدينة ليمن وفي محيطها المعارك مستمرة. تقدم الجيش الروسي في المحيط هنا مسيطرا على مواقع جديدة للقوات الأوكرانية. هذه المنطقة كما تشاهدونها باللون الزهري باتت تحت سيطرة الجيش الروسي. التقدم الروسي كان بعمق 920 مترا بامتداد نحو كيلومترين ونصف. العمليات للجيش الروسي مستمرة بشكل كبير، الضغط متواصل، السيطرة على نقاط إضافية يساعد الجيش الروسي في القيام بعدة أمور. أولا، الضغط على المجموعات الأوكرانية الموجودة هنا كي لا يستخدموهم الجيش الأوكراني في حال جرى سحبهم في معارك في المدينة. ثانيا، محاولة الضغط في المدينة وفي محيطها، تشتيت نيران الطرف الآخر، يصبح عليه التركيز داخل المدينة وفي محيطها. وكما تلاحظون في المدينة المعارك نوعا ما صعبة، لأنها من مكان إلى مكان آخر، ووسط أكثر من نصف المدينة هو منطقة رمادية. لذلك يصعب العمل دوما في المدن حين يتوغل أحد الأطراف، فعليهم ملاحقة بعضهم البعض في هذا الاتجاه. لذلك اليوم معركة ليمن من أصعب المعارك، ولكن يجب مراقبتها، فهي ليست معركة لوحدها، بل محيطها يعتبر من أكبر وأهم الجبهات، خاصة لقربها من سلافيانسك وكراماتورسك ومن اتجاه سيفيرسك، وهي يتم الاعتماد عليها كشمال مقاطعة دونيتسك، خاصة في ظل هجوم أوكراني كبير يستهدف المنطقة الموجودة هنا في كامل هذه الاتجاهات كما أرسمها لكم. علينا مراقبة الأمور. إلى الشمال أكثر باتجاه مقاطعة خاركيف، في اتجاه كوبيانسك، الوحدات الروسية تواصل التقدم في محيط بودولي، أي في داخل البلدة ومحيطها. التقدم
الروسي أدى إلى السيطرة على هذه المساحة هنا باللون الزهري كما تشاهدون أمامكم. عمق التقدم 1.11 كيلومتر بامتداد أقل من كيلومتر ونصف على طول المنطقة. هنا الوحدات الروسية تعمل على إغلاق هذا الاتجاه الموجود في هذه المنطقة والتفرغ للقيام بعمليات نحو الغرب أكثر. يعني هناك منطقة متبقية هنا في بودولي مع هذا الاتجاه. القوات الروسية تحاول إغلاق هذه المناطق هنا ككل والتفرغ للقيام بمعركة أكثر قوة باتجاه كوبيانسك فيزلوفي. هي مستمرة في هذا الاتجاه أيضا دون أن ننسى، ولكن شمالا وشرقا. ولكن يعني هناك حشود كبيرة للجيش الأوكراني في هذه الجبهة، يعني تحتاج وقتا نوعا ما. أما وأيضا بالنسبة للأوكران في حق روسيا هجمات مضادة، أيضا يعني الأمر ليس بالسهل على أي من الطرفين، تحتاج وقتا لكليهما. على صعيد العمليات فيما يتعلق بالجيش الأوكراني باتجاه فولشانسك، القوات الأوكرانية تمكنت من التقدم واسترداد السيطرة على فيرخنيا بيساريفكا وهرافسكي. هنا الهجوم الأوكراني بعد عدة أيام من العمليات أدت إلى السيطرة الكاملة على هذه المساحة باللون الأزرق. نتحدث عن مساحة تمتد لنحو 7 كيلومترات في هذا الاتجاه، أكثر من 6 كيلومترات ونصف بعمق 1.17 كيلومتر. القوات الأوكرانية تمكنت من استرداد السيطرة على هاتين المنطقتين. أما الوحدات الروسية الموجودة في المحيط فتحاول الاستمرار والحفاظ على مواقعها في بريليبكا الموجودة هنا وفي الغابات هنا، حيث كان الأوكران يستخدمون بعض النقاط كمواقع دفاعية. تحاول القوات الروسية الحفاظ عليها لمنع الجيش الأوكراني من الاقتراب. يعني هناك أمر هام يجب معرفته: الروس يتحركون على كامل هذا النطاق والجيش الأوكراني يتحرك من المنطقة هنا، وكأنه سباق في محيط مدينة فولشانسك الهامة جدا، خاصة وأنها مدينة محاذية للحدود الروسية الأوكرانية. لمن لا يعلم، هذه الحدود الروسية الأوكرانية عند هذا الخط باللون الزهري، وبالتالي تلاحظون أهمية هذه المدينة الموجودة هنا والمعارك الدائرة على حدودها في هذا الاتجاه وهذا الاتجاه وأيضا في هذا الاتجاه. أحبائي، فيما يتعلق بالعمليات باتجاه زابوروجي، القوات الأوكرانية كانت قد واصلت نشاطها متقدمة في محيط هيركي باتجاه ستارويوكرينكا. هنا التقدم الأوكراني كان على كامل هذه المنطقة باللون الأزرق. عمق التقدم بلغ كيلومتر ونصف بامتداد أكثر من كيلومترين. العمليات لا تزال مستمرة خاصة في اتجاه زريزنيشني. هدف الوحدات الأوكرانية العودة إلى المنطقة هنا، السيطرة على هذه البلدات لتشكل نقطة انطلاق نحو هذه المدينة، مدينة هيليابول. أيضا التحرك الأوكراني في هذه المنطقة مستمر منذ نحو 4 أيام 5 أيام. القوات الأوكرانية تحاول قطع الإمدادات عن الجيش الروسي الذي يقاتل في اتجاه كان هيليابيلسكي وشريفني ومحيطهما. هذا كان كل شيء حتى الساعة. أحبائي، أعود أذكركم بضرورة دعم القناة، مشاركة الفيديوهات. أعتمد عليكم، يعني ليس لدي فريق عمل، بل أعتمد على محبتكم وثقتكم ودعمكم لتنتشر القناة. مشاركة هذه الفيديوهات كي يستفيد الكثير من الأصدقاء. شكرا على كامل وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.